بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دحاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات صدق الله العظيم. बाईसवां शहसवार मोहम्मद फरजान को आए और 23वां शहसवार मोहम्मद इश्तियाक अरबी को तैयार रखें। आगे इसको मेरे आगे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء